واحد الوقت كنا في السلطة القضائية وكنا تنديروا الحملات في الليل، وقعت لنا واحد المشكلة كبيره. كل يومين 3 ايام تيفرعوا حانوت ديال الكوافوره، كل يومين 3 ايام حانوت ديال الكوافوره تتفرع. اسينا على حوانت، قابلنا حوانت عن بعد، كديروا حراسة على حانوت، نقطر في دار، حنا فوق السطح، حنا جالسين حانوت، والو، يضربنا هنا، عاود ضربنا لهيه، عاود ضربنا، عاود ضرب لهيه، وحمقنا هذاك الشفار. ما عرفنا هو الشفار ولا جوج شفاره ولا تيديروا العسه ولا تديروا الحملات في الليل. وكان ايام جونفي، وكان جونفي ديك الساعة تيجي في البرد، كان ايام البرد، وتنبداو الخدمة مع 9 الليل، الخدمة ل 6 الصباح. الخدمة ديال البوليس من 9 الليل ل 6 الصباح، وباقا دابا. وتندوزو ديك الليلة في ديك الفارغونيت تندورو، وديك الفارغونيت كما تعرفوها تتولي ثلاجه. شفتوا ديك الفارغونيت اللي كانوا بكري، ماشي هما ديال دابا، راه فيهم شوية ديال الرحمة. كان داك الشيء الطوموبيلات اللي كانوا، داك كرسي طويل من هنا، كرسي طويل من هنا، ما تعرف تجلس، ما تعرف كذا، دور كي البراكه، ودور دور دور دور، ثلاجه، طاحت الشتا ما تبقاش تهضر مع صاحبك، تسمع طا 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 من الفوق. وكانت تماره كنا محملينها، والحمد لله كنا تنخدموا بلادنا، تنخدموا بلادنا. شنو وقع؟ وتنخدموا من 9 الليل 6 الصباح. واحد الوقت من كثر عندنا الدق، وصلنا ما عرفتش 24 كوافوره اللي تسرقات، والقضية دارت boum في المدينه. كوافوره تتصور قفوله، كوافوره تتبدل هادي، كوافوره اللي كي كبيرة دات عساس قدام الباب. حنا ولينا نسمعوا الهضره، الرئيس ديالك تيعوت النيابة العامه: واش بغيتو تخدموا؟ باش تخدموا شي تيتهمنا وتمشيو نتوما ديروا كاسكروت، تبقاو تضحكوا بعضياتكم، ما شفتوا والو. وحنا كنا في هاد الحومه خدامين وتضرب في هاد الحومه. هذا حمقنا هذا، ولينا اللي داز في الليل تنهزوه، اللي داز في الليل اللي لقيناه من ديك الجوج اللور غادي يمشي، يكون خدام ولا ما خدامش، يمشي نبحثوا معاك فين كنتي، فين جيتي، فين كذا. لما تندخلوا الناس للكوميساريه هازين غاديين بهم الكوميساريه تندخلوهم، والصباح تصبح مضروبين عاوتاني. تعرفوا بانه الوقت اللي كنا داخلين هاد خينا تابعنا من اللور. كيفاش عرفنا حنا داخلين الكوميساريه؟ تندخلوا تسمكنا هو ولا ضربنا كوافورات وحلاقات، الحلاقات الرجال تيدخل لهم وحده الكوميساريه، وحده commissaire central، كوميساريه كبيرة تمشي حدا العماله، يمشي حدا وضرز على كلشي الكوافورات. اشوف جاتنا خبر بان هذا السيد هذا ولا تيضربنا سلا، قال لك سلا مالين سلا، قال لك حنا عندنا المشكل ديال الكوافورات، تيضربنا مرة مرة تيضربنا تخينة تخينة تيضرب هذا. راه او واحد العساس شاف واحد خينه وهرب، واحد العساس شاف جوج، لا قال لك واحد خينا عنده موتور، لا قال لك كذا كذا. ايوا ولينا حنا خدامين مع الكوافورات، غا تنشوفوا شي كوافوره الصباح جاية الكوميساريه، الله الضربات، واخا تكون جاية على عقد زيات على la carte nationale، تقولنا لي واحدة اخرى جاية. اللي دخلت السلام عليكم، السلام اخويا، تمشيو معايا. تمشيو تلقاو ديك خينا تيدخل تيجمع المشاطي ويجمع كذا ولا chouchoir ويجمع ال casque، يديروا كان ديك ال casque بكري، كان ديك ال casque يديروا ال casque يخبيهم اللي كاين chouchoir، كان بداو ال chouchoir وتشرو تيديهم تيعري تيعري كوافوره. صافي جلسات على الدص، كاينش اللعب ولا خدام الكوافورات. خرجت الطوموبيل اخرى حتى هي، هذه دير جحومه، تدير جحومه، تدير هذه، دير هذه، ما بغاش توقف هاد الكوافورات تماما. كنا تلقاو الناس اللي ديما في الزنقه، تلقاو العساسه ديال الحومات، الا تنشكوا في شي واحد تنعسوا عليهم. اش تدير انت عساس؟ تنبقاو نهضروا، هاد خينا صحيح هاد العساس هذا، فهمتي؟ هاد خينا بقى يدير لنا ديك الدوخه وحده وحده تسرقت وحده، العساس ما شاف والو. تنشكوا في العساسه، ما عندنا فين نشكوا، حتى تبقاو بوحدهم وجونفي والبرد والشتا وهذا وتطير لنا حنا، وتنفيقوا العساسه في الليل. تدوز اسيدي نوض تخدم الله يرحم باك، وقتي جالس انت كنت مريح مع خينا تكيف انت وياه، نوضوا خدموا. ولا تنقعدوا العساسات نفيقهم ديال الحومات، راه اللي تلقى هذا غدا نكون عند القيد، والله ما ضرب فيها ضربه. خدم اسيدي بغيتي تخدم هذا هذا هذا. كلفنا شي مخبرين ديالنا ولا تيضربوا بالطوموبيل في الليل، تنفكروا تكونوا ندوروا بالطوموبيل بالليل، ندوروا ها دور دور انت وصاحبك وكذا، وضربوا دويره في الليل وهذا، تنخدموا كاع اللي تنعرفوا او والو سيدي ما بقى يحصل. كنا تلقاو واحد الطالب عنده لحية، لحية كبيره، تيقرا في الليل، مسكين فقير، كنا تنعرفوه شكون هذاك الطالب هذاك، لابس واحد الجلابه ديال العسكر لابسها ولابس السروال عادي ديال ال survêtement وتيحفظ في الضوء. تلقاوه حدا شي قنيت ما فيش الشتا، تيشد كتاب تيحفظ في الضوء تيحفظ. اشريف لاباس بخير، اش تدير اخويا؟ تنوجد الماستر ديالي. حنا بحثنا معاه ديناه يتيم وتيقرا في الجامعه. وتوجد الماستر ديالو في القانون، وتعرف في القانون، تيهضر معنا في القانون. واحد المرة جبدنا licence ديالو في القانون الكودي، انا عندي licence راه تنهزو معايا باش نوريكم هذا، ولكن ما عندناش الضوء في الدار، عندنا غير الشمع، وانا والوالده، والوالدة مسكينه هي تخدم علينا. اش تدير الوالده؟ قالت عندها البغرير، تتبيع وتشري في البغرير، تتصوبوا في الدار، تدي قدام هذا. وانا تمشي للجامعة وتنجي، ايوا شي اخوان من الدرب تيعاونوني بحال هكا، واحد العسكري مسكين عاطينا هاد الجلابه وكذا. تنوجد الماستر ديالي، بغيت ندير ان شاء الله عامل الشرطة ولا ندير، تنقول هنا الله يعاونك اخويا. بعد ما تقول هكا، اما جيت الى الحومه وما تنتمشى، تنبقى نتمشى وتنراجع الشاف ديالي وتنقرا. مزيان، الله يرضي عليك، مزيان. شكون هذاك اللي واقف ليه؟ هذاك الطالب، مسكين ذاك مول الحياه. اخواني، كان بعض المرات كنا تلقاو واقف قدام شي جامع، تنقول اش تدير؟ تسنى غير الجامع يحل على الفجر. في النهار تنعس، تنتكاخو في النعاس، نعاون الوالدة نوصل بعد ذاك البغرير نحطو في الطبقة هذا وترجع نتكاو. مزيان، الله يعاونك. تيغيب علينا سيمانه، 4 ايام، 5 ايام، تلقاو في شي خنتا. واحد النهار كانت عندنا واحد الحملة على دوك البنات، بنات الشوارع، دوك البنات ديال عارفينهم ديال les discothèques وكذا، شوية بالسلو كذا وكذا. قال لك كدير حمله عليهم، ان كاين هناك امراض، كاين كذا، كاين كذا، شو غادي تحقيق الهويه، نعرفوهم، وحده جات من واحد البلاد هربانه من دارهم، وحده كذا وكذا وكذا. وجمعنا واحد المجموعة ديال البنات في ديك الليله، اللي غادا للديسكوتيك، اللي جاية من الديسكوتيك، اللي خارجه من شي بار، اللي تدبر كما تيقول راسها، تنجمعهم تنديهم. كنا معمرين الطوموبيل في الليل، وديك الحملة اللي تنديروا ديال البنات فيها مشكل، ان البنات ماشي بحال الرجال. البنات، الرجال تيطلعوا تيضربوا بسقره، البنات وحنا مالنا وما خلينا فين نمشيو، وحنا كل لقينا كاع ما نديرو، بحال راه خليت ولدي في الدار، تيغوتوا علينا، مصدعينا دوك البنات. حنا عارفينهم، الشقله ديالهم تتصدعنا. كل وحده عندها حق باش دير داك الشيء، فقيرة مسكينه، ما عنديش، ما لقيتش فين نخدم، عندي ولادي، خدام العائله، انا اش غندير لكم؟ سيري قولها الوكيل الملك، انا نقولها ليه، ديوني للحبس. ما تيقبلوش يتشدوا هذوك البنات. معلوم كاين شي بنات الله يحسن العوان، هذيك الحرفة ديالهم وبلا بها ما عندهم ما يدير. حقيقة حنا تنقولوا على مالها ما تقلب على خدمه، مالها ما تتزوج، حتى حاجة ما سهله، حتى واحد ما كره شي حاجة اللي يعيش فيها بكرامة ويعيش فيها مزيان، ولكن مشيئة الله في الارض. هذه تخرج بنت مثقفة وطبيبه وعالمه وكذا، وهذه تتخرج طباخه، وهذيك تتخرج مسكينه تعيش على البغاء والفسق. الحمد لله اللي ولات دابا حقوق المراه، مدونة الاسرة وكذا، ولات المراة عندها واحد القيمه. واحد الوقت ما عندها حتى شي حاجه. سيدنا فكر هذه الفكره، الله ينصرو والله يطول عمره ويعطيه صحته، عطى المراة الحقوق ديالها اللي نفعتها اليوم حنا تنشوفوها مزيان. حنا غاديين دوك البنات، كاينه واحد العقبه، انا سايق الطوموبيل، انا سايق، هذه واحد العقبه. كان واحد الطريق مفروق على جوج، الوسط ديالها فيه ال gazon، فيه النوار، وكاين طريق من هنا، طريق من هنا. هذه ال rond-point اللي غتدخلنا ديك الطريق. انا هزيت عيني، درت phare، هزيت عيني حيت كان شوية الظلام تما، درت phare في الليل شي 4 الصباح، درت phare، تيبان لي صالون ديال الحلاقه، عطيتو شي شوية اهميه، زعما راه الصالون، علاش حنا ديال المشاكل؟ وتيبان لي واحد نعس في الارض، هو نعس وانا فرانيت بعيد منه. خصني دابا نقطع ال rond-point وندوز وندور واحد ال rond-point باش نفوت ذاك الربيع، عاد ندوز ذاك الصالون بعيد عليا. وقفت وحيدت phare وقلت لواحد اللي معايا، المساعدين، قلت لهم هبطوا البنات من اللور، هبطوا مشي بحالهم، هبطوهم. قال لك هبطوهم. عرف ذاك الناس اللي ناس ذاك خينا قدام الصالون ونعس بالزربه، كان واقف حدا الصالون، درت phare، هو ينعس. قلت هذا صاحبنا ولا هذا شفار ولا هذا شي واحد غادي نمشيو ليه، يقول يقد يعلق لينا، يقد كذا، وخصنا نتبعوه في الطوموبيل، ما عرفناش وقع شي حاجه. هبطوا البنات، هبطوا البنات من اللور. قالوا البنات الله يرحم والديك، الله يرحم والديك، هبطوا البنات. قلت لهم اخوان، شتي ديك الصالون اللي هي ديال الكوافيره، راه واحد النعس، انا غنضرب phare وانتم نزلوا. وانا ضربت phare ونقصدوا وضربت تروطوار، طلعت فوق التروطوار، فوق ذاك الربيع، وهبط باش ما ندورش ال rond-point. مشيت ليه، هو ينوض، هو يدردك تيجري ورمى الجلابه. فكرني الجلابه، شفتو ضربها الجلابه، عرفتو صاحبنا اللي تيقرا في الليل، نديرو بنا واحد 4 شهور ولا 5 شهور. عرفت هو جراو الدراري فافا، تشديناه، رجعنا قدام الصالون، عرفتي تابعوا، انا بالطوموبيل تندير la sirène باش نخلعوا الدراري، تيجي او حبسناه. حفظ الله، كان واحد الحيط تما ديال واحد المدرسه، كون قرب الحيط المدرسة ونقز من الفوق مع ديك الخفة اللي شفنا عنده، كنا ودخل المدرسة كنا غنوحلوه قدو ما نشدوش. وشديناه ورجعنا. لديك البلاصة فين كان خدام. حنا لقاو واحد الخنشه، تعرفوا الخنشه ديال ال militaire، ال sac marin تيتسموا العسكر، تيقول ال sac marin، ال sac marin طويل تيهزوا العسكر هكا في الحوايج ديالهم. ولقينا واحد كريك صغير، كريك قد هكا، كريك قد هكا. لقينا واحد البيتزا، عرفنا هو مول الصالونات، والبيتزا مدور عليها واحد الكاشه، عرفنا هو مول الصالونات. كان ذاك الصالون باقي ما قاسوش، ولكن هو مول الصالونات. ديناه دخلناه في الليل la PJ. الله يا خويا، الله الله، شحال سهرتينا وشحال سمعتينا ديال الهضورات. انت تسرق وحنا تنسمعوا الهضرة في الصباح، انت تتسرق وحنا تنسمعوا فين كنتو ناعسين، فين كنتو تتساراو، فين هذا هو صالون اخر، هاش درتو كذا كذا. بكري كنا تنسمعوا الهضرة، وباقي الان باقي عندك تصحاب شي جريمة تتوقع في شي مدينة ولا شي agression ولا شي تيغريسيو، راه الشاف تيقول لهم وسيروا الله يرضي عليكم قلبوا عليه، تجيبوه وانتم مسؤولين عليه، واش تديروا في الزنقة، واش كذا واش كذا واش كذا. راه هادشي partout في البوليس ديال العالم. انت توقع واحد الجريمة، الرؤساء تيتقلقوا، تيعاملوا دوك البوليس اللي تحت منهم بحال الدراري الصغار، حتى الجدارميه تعملوا بحال الدراري الصغار، خدموا معنا ولا عطيونا شبر اتساع، واش تضحكوا علينا، واش كذا واش كذا واش كذا. هذه partout في le monde entier. في فرنسا كذا وقع شي حاجة تيغوتوا عليهم باش يحفزوهم على العمل، باش تيعصبوهم، تيتعصبوا تيزيدوا يخدموا. هذا الشيء كاين موجود. ولدك اليوم لما هزتيه شوية ولدك في الدار راه ما يعطيش نتيجة، خصنا مرة مرات نهزو شوية. شديناه زيرناه في ذاك الليل، بقيت تنقول لي انا وريني انت فين ساكن، وريني فين ساكن. قال لك انا صافي في الزنقة، وريني فين ساكن، انا صافي في الزنقة. هاد كريك ديالهاش؟ واه كريك ماشي ديالي. هاد الخنشه ديالهاش؟ ماشي ديالي. وانت لابس السروال ديال العسكر، تحت السروال survêtement، علاش؟ والو. حنا نزيروه، زيرناه زيرناه، ما لقى ما يدير. قالوا والله ما نطلقوا منك. هو يعترف، قال لك ديالي كريك. اش تدير؟ تندبر على راسي. كيفاش تدبر راسك؟ انت هو تحفظ في الليل، تندوروا معاك، نعطوك شي كاسكروطات عندنا، وانت مسكين امك عندها البغرير، عندها الشمع. ورينا امك فين هي امك، توريها لنا. ادانا لدارهم في ذاك الليل. وصلنا نقول لك ديك دارهم مع شي 5:30 الصباح ولا 6 الصباح. عيطنا النيابة العامه، خبرناهم. النيابة العامة قال لك يحترموا الوقت القانوني باش تدخلوا للدار، قال تنتسناو تطلع النهار ولا عندنا الوقت القانوني باش ندخلوا. دقينا، دخلنا على مو، السلام معكم راه كبيرة، لاباس لا بخير كذا، انت لاباس عليك كذا كذا، هذا ولدك ايه عايش معك؟ لا سيدي عايش الفوق بوحدو. وقال ديك لا سيدي بحال ما باغياش كاع، قالت ما بيني وبينه، عارفاه عارفاه اش تيدير. قالت ما بيني وبينه راه بوحدو ساكن، انا بالله وبالشرع. تعرف المراة من بحال الهضرة صافي تحسن. طلعنا الفوق يا عمي ولقينا واحد جوج بيوت. واش درتي الشوشوار، واش درتي المقوصه، واش درتي وكاع واحد الزوطيه لقينا الفوق، الزوطيه لقينا الفوق. الصباح جا واحد النائب، جا الرؤساء ديالنا، وصلنا لتما، دخلنا شفنا داك الشيء. قال لك هادشي غتخرجوه بالحساب بالكمال والتمام. درنا واحد جلسه هكا، حسين جالس على كرسي شاد واحد الكتاب بحال هكا، كانوا خدامين الشوشوار نوع كذا كذا، اسمر اللون، اخضر اللون، اصفر اللون، مقص كبير، مقص، داكشي دوزناه من 7. اولا جينا تما، ما دخلنا للدار حتى 7. شفنا داكشي ما مسيناهش حتى 9. جاو المسؤولين مع 9، شافوا داكشي، قال لك خرجوا حصي داكشي هذا باش نديروا محضر معاينة والحز. بقينا تنحسبوا داكشي حتى 11 ديال النهار. رحنا باش بدينا الخدمة مع 9 الليل، 11 النهار، 11 النهار بديت نهزو داكشي بالكراطن، هزادي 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 هزادي، دينا داكشي. وهادشي جامعو هكا، اش تدير به انت؟ فين تتسرق انت؟ تنسرق في القنيطره وتنسرق في الرباط وتنسرق في سلا وتنمشي لسيدي سليمان وتمشي، تيدور على المدن وتيجمع. وعلاش تجمع هادشي؟ تنبيعو. ولما تبيعو لواحد السيد في طنجه، فاش عنده واحد الحانوت كبير في الجوطيه ومعروف. باش معروف داكشي، يلا نمشيو عنده. مشينا خرجنا نقول لك مع شي 3 د العشيه. اسمع السيد، حسب معايا، تبعوني، راه حنا مع شفنا باش بدينا مع 9 الليل، حنا مع 3 حنا غادي لطنجه. باش نقول لكم العمل ديال البوليس، مرة مرة يقولوا الله يسمح لنا من دوز شي بوليس يقول الله يسمح لنا منكم. ومشينا مع 3 وزينا جوج طوموبيلات ومشينا مع طنجه ودخلنا عند واحد السيد، لقى الراجل تحت فين معاه داكشي ديال داكشي قديم، والدار الفوق، والدار الفوق وما ساكنش فيها، داير فيها كل ما يتعلق بالحلاقه، المقوصه. Les chauchoirs. طاطا، انت تجي شي كوافوره عارفين انه الحاج فلان، واحد السمية ما نذكرهاش، الحاج فلان داكشي ديال تجيبو من اسبانيا. قالك حنا تنجيب هادشي من اسبانيا، تنجيبو من اسبانيا. وداخل شوف، ما كاين لا اسبانيا لا والو. قال لي شوف الحاج، اللي عطا الله عطاه، انا هو تندفع عليه هادشي. شحال انت خدام معاه؟ دابا شي 3 سنين، دابا 3 سنين تعطي الحاج، 3 سنين انت تعطي لهذا الحاج هذا. الحاج ورينا اللي مسروقه من ماشي مسروقه، غير عطينا اللي عطاك هذا السيد. وهذا ذاك الحاج هادي لا وتا هادي عطاها لي، لا هادو جبتهم من برا، انا نجمع داك الشيء كله. جمع تخربق علينا انت. طيب شي لا مسروقه، كل ما تيتعلق بالحلاقه غنديوه ليك. ديناه وجبنا داك الشيء وفرضنا داك الشيء فوق ال plafond ديال la PJ، فوق السطح ديال la PJ، فرضنا داك الشيء كله. جاو الكوافورات، هذا مقصي، هذه ديالي، وتشدوا الصف دوك نعيطوا اسلا شوف لا عندكم شي كوافورات صيفطوهم اللي تسرقوا. هذه صيفطوا، وبداو الناس تيجيو تيعزلوا حوايجهم، وعزلي حوايجك، هذا الرقم شحال تما دير، عزليهم كاملين لهاد الجي. وخدمنا واحد الخدمة فيها شي 48 ساعه، وكاع داك ال garde à vue اللي هو تحت الحراسة النظرية خدمنا حنا فوق داك السطح، دوك الشموجات. يلا ولينا انا غنتكا شويه، انا نهبط تحت شويه، انا غندير واحد كاسكروط. انا تقتلنا تقتلنا وشدينا هذاك وديناه. شوف شوف، تنقولوا الجريمة لا تفيد، الجريمة ما تنفعش. شوف هاد الدري هذا فين دا عقلو، وشوف ال système اللي دار، تيخربق علينا، مدوخنا بداك licence en droit، هزو معاه، عنده licence en droit، عاد ما يمشي يقلب على خدمة ولا كذا. شوف فين مشى لهاد الدرب. وقال لنا هو كان عنده الصالون وطب في ذاك الصالون، وقال لنا دار واحد الحرفة ولا تيجيب المقوصه من كازا وتيبيعهم، وتيجيب واحد المضيات، تيمشي عند شي الحجام اللي بغى يشري المقوصه تيشريهم، ما بغاش يمضيهم، عنده الطريقة كيفاش يمضي المقوصه. ما عجباتوش هذه الحرفه، ما عجباتوش حتى يصور فيها غير 100 درهم ولا 200 درهم. كما قال مشى الحرفة الكبيره، فين مشى تيمشي تيهز داكشي بالكراطن، تيديه كازا، تحدك هنا تيحسب ليه، تيجي تيحسب ليه في الخط، تضرب في ال zéro كلشي. تشد، قدمنا بواحد المسطره قدك قدك، واحد المسطره داكشي اللي فيها الضحايا، محجوزات، محاضر معينة وداك الشيء. ودرنا لك اللعبة اللي كان تيدير، فكرنا فيها النيابة العامه، كنا تنتلاقاو هذا السيد، كنت تلقاو هذا السيد وتلقاوه، ولكن ما كتبش واحد القضية كيفاش تدير العمليه. تنعس شي صالون، تيدخل البنسه، وما يقولوش يا المواطن لا تتعلمهم اش يديروا. ماشي المغاربة قرود، راه الناس يعاودوا على الجرائم في العالم كامل، تيقولوا شي حوايج تقول لنا علاش قالوا هذا الشيء هذا. اللي دار شي حاجة المخزن قاد به، تيمشي تفرع قفوله. انا ما نقول لكمش كيفاش تيفرع، يلاه باش تكون على خاطركم. تيفرع قفوله وتيدير الكريك، الكريك تيهز به الباب اللي فيه ال rideau، تيدخل تيسد، تيجمع داك الشيء كله في داك ال sac ديال العسكر، وتيحيد الحوايج يدخلهم، تيخلي كسوه العسكر، تيخلي كاسكيطه، تيخلي treillis، وتيبقى جار في الشارع وباللحيه. منين يجي هذا العسكري؟ جاي من الصحراء ولا فين غادي هذا العسكري؟ غادي للصحراء. لما كنا تلقاوه شي واحد دايز عسكري جار داك الشيء هاز باليزه، مسكين هذا العسكري ما عرفت منين جاي اخي هذا غادا. وقفنا عليه شحال من مره. الغريب تنوقفوا عليه، هو اش تيدير؟ تيدير واحد النظر ديال النظر ما تيبانش، وتسمعوا تيدير داك الشان ديال الصحراء. وفين غادي يا شريف؟ La gare. لا غير سيرو قريب، غندوز على واحد العسكري صاحبي هنايا. دوخنا شي جبر ثلاثة ثلاثه. عسكري غادي الصحراء، جي الصحراء، كاين تما la base militaire ديال العسكر قريب في القنيطره، ومن تما تيركبوا العسكر باش تيمشيو للصحراء. الطيارة تديهم، تجي تيجيو بزاف العسكر من المغرب، وتدينا هذه اللعبة هذه. انا تنزيد نقول للبوليس، يكون عسكري ولا gendarme ولا بوليسي في الليل، واحد عندنا شي قضية مشكوك فيها، عندنا شي قضية ما لقيناش، نوقفوه ونسولوه. السلام عليكم. السلام، شكون اخويا؟ بوليسي ديالكم اخويا. مرحبا بوليسي ديالنا، الوريقات ديالك، ها اخويا كارت ديالك، فين خدام اخويا؟ فين؟ تبارك الله، لاباس عليك، انت بخير، دوز. فين انت اخويا؟ gendarme. مرحبا gendarme ديالنا، شوف الوريقات ديالك، الله يعطيك الصحه. غنشوف هي فين اخويا كذا، بغيتي شي مساعده؟ مساعده مرحبا. لا اخويا بارك الله يزيد. حنا كنا خدمنا هذه الخدمه، الوقت اللي كنا نشوفوا العسكري مول اللحية ديال sac وجات باليزو غادي، كنا وقفنا قلنا فين غادي؟ l'ordre de mission ديالك، فين غادي؟ كذا، واش كون طيحناه. حنا احتراما لذاك ال tenue واحتراما لذاك الشخص ديالو واحتراما للمنطقة تيخدم فيها ديال الصحراء، كنا تيزيد تحت عينينا من هنا ويزيد تحت عينينا من هنا. ومن تيكون بوحدو تيدير لنا ديك الدراعيه وهذا الكتاب وتيقرا الفصل 15 من القانون الجنائي، الفصل 16. وقلت انا واحد الكلمة باش تشديناه، قلت له هنا قبل دير محامي، وداك الشيء اللي قريتيه وجبدوه هنا، جبدوه مع داك ال licence في القانون، جبدو مع وكيل الملك دابا، جبد يماك دابا داك التحربيق ديالك. هنا تنقول هذا الشيء باش نقول بان الجريمة لا تنفع ولا تنفع احدا، والمجرم يطيح يطيح، واللي عطاه الله شي خديمه ولا شتري تيقرا، هذا الامان ديالو في قرايته، والمعيشه ديالو غيكون بقرايته، ومستقبله في قرايته، يديها لقرايته. واللي عنده شي خدمة. تيلبق فيها وعايش بها، يعيش بها. الاغتناء السريع، ديك الواحد تيبغي يربح بزاف تياكلها. واحد تيبغي business، ما قدر على خدمه، تيبغي يجيب كيلو الحشيش السر به ويدير هادي ويضرب la cocaïne، تطيح قدا وقدا، وراك مغطيح طيح انت وداك الحشيش ديالك وداك الكوكايين ديالك وداك التخربيق ديالك، ما يبقى والو. شي واحد تيسرق في السرقة ولا اختلاسات في بنكه ولا اختلاسات في دار ولا اختلاسات في اموال الناس ولا هادي، تيقول بان جاني بقى غدا بي تيخرج، والله ما يخرج. راه في الاخر تيطيح واحد النهار، تيطيح كل شيء، تينهار تيطيح معاه كل شيء، تطيح عائلته وتطيح هو وتطيح فلوس وتطيح كل شيء. الجريمة لا تنفع والحرام لا ينفع، الحرام لا ينفع. والسلام ورحمة الله.